سلام شيرات، كي راكم ملاح؟ راكم غاية؟ طلعوا لي live شيرات. شوفوا، مصباح هذا وين قعدت شويه، قلت ندير لكم live على هذا اللي توفر اليوم. Bon، انا بروحي ما جبتش بزاف، زعما جبت واحد الخمس حبات ولا راهم باقي لي فيه ثلاث حبات. شوف هاد الحبات اللي راهم باقيين فيه، بقات هذه في ال bleu. شوفوا شحال شابه، même خدمته بزاف شابه. شوفوا التعميره تاعها لهنايا، نجي لهنا كيما هكا. شوفوا شوفوا كي جاي chargé لهنايا، بزاف شباب. manches تاعه شوفوا كيما شفتوا في la photo، كيما طلعت لكم في la photo، بزاف شباب. جاو داو منه زوج وعجبهم بزاف. شوفوا لهنايا لتحت كيفاش مخدوم، بزاف شباب. شوفوا خدمة شابه وكاع خدمة تاع شعره، même tissu تاعه جاي كريب مغربي، كريب بزاف شباب. شوفوا مرة كيفاش داير في هاد اللي هنايا هكا، هنايا في الظهر تاني بزاف شابه. شوفوا، bon، هذا في لبسه تاعه يبان، c'est normal، mannequin toujours ما تبينش الحاجة. وراكم شيرات؟ طلعوا لي live. Bon، شوفوا في من بعيد كيفاش يبان، بزاف شباب. قلت لكم بقاو لي هادو 3 couleurs. شوفوا هاد la couleur تاني تاعه شابه بزاف. شوفوا فاش مخدوم في ال manches، خدمتها بزاف شابه. شوفوا même جاي معمر كلشي بالحر، حاجة شابه. شوفوا يجي كيما هكا. شوفوا السبته تاعه تاني شحال شابه، ويجي لهنايا هكا، هاد الفرقة غير هنايا شوية صغيرة، تاني تجي معمره. شوفوا هاد la couleur تاني راهي متوفرة تاعه تاني الثالثة في ال saumon. شوف les trois couleurs تاعه شابين هادو. Bon، هذا داير 400 كيما طلعت لكم دروك في la page. بزاف شباب. شوفوا تاع عيد، تاع مناسبات، تاع العراس، تاع كل شيء نجمي تخرجي به، parce que حاجة شابه وحاجه هميه. شوفوا même ال tissu تاعه قلت لكم كريب، بزاف شباب. Bon، كراكو تاع البنات تاني اليوم يتوفر ان شاء الله، بصح حتى نخلي حتى الغدوه ان شاء الله ندير لكم عليه live، ماشي اليوم parce que ما غاديش يوصل بكري. غدوه ان شاء الله ندير لكم عليه live وشوفوا les couleurs و les tailles في رحبه تاني. Bon، تاني راه كاين تاني هذا الموديل تاع 320 mille. شوفوا هذا الموديل تاع 320 mille تاني شباب. شوفوا راهي باقيت لي هاد الحبة وراهي باقيت لي حبه في ال vert، دوك نوريها لكم تاني ملبسه في المانكان، بزاف شابه. هذا تاني بزاف شباب، كنتو toujours تحوسوا عليه. هذا تاني كريب مغربي. كاين تاني هذا به ب la veste تاعو تاني تاع 700 mille، راه باقي لي تاني فيه زوج حبات. كاينه هادي، كاينه هادي. شوفوا لما تشوفوا la robe حجاب شحال شابه في لبستها. شوفوا، مش عارفه علاه تبان لكم هكا. شوفوا شحال شابه في اللبسه، بزاف شابه. Même tissu تاعها بزاف شباب، tissu تاعها جاي بارد، جاي يهبل. شوفوا هذا تاني تاع bijou كوري شحال شابه. هذه تاني باقي فيها بزاف و tissu تاعها تاني بزاف شباب، جاي bijou كوري، جاي الاستيك. شوفوا les couleurs تاعه اللي بقات لي فيه، بقات لي هذيك ال grenat وبقات لي هاد ال vert تاعه تاني. شوفوا les couleurs تاعه اللي بقاو تاني شابين. Bon، شي تاني، شوفوا هاد البدعية تاني شحال شابه، بدعية لهنايا des polkini. البنات وراكم؟ والله لا بصح راكم راقدين اليوم وقيله. وين راكم؟ ولا وحده فيكم بانت اليوم. هادو هما les robes حجاب، شوفوا شحال شابين، راه فيهم les couleurs. شوفوا و les tailles تاعهم جايين standard، فيهم كاع يلبسوا كاع les tailles. كاين تاني des robes حجاب، كاين حجابات. Bon، هنايا راهي مخلطه، ما كاينش شحال من الموديل. جلاليب تاني راهم متوفرين. شوفوا تاني هذا الموديل شحال شباب، بزاف شباب هذا الموديل. شوفوه تاني كاين جلاليب لهنايا، كاين جبلية، كاين شحال من الموديل. بدعيات كيما هكا تاع 65 mille. هاد البدعية تاع 150 mille. كاين ثاني هادي 65، كاين هادو تاع 80. هادي مبقاتليش فيها بزاف المراكشيه، شوفوها ثاني بزاف شابه، كانت عندي فيها كاع les couleurs وجاية standard، تلبس كاع les tailles. Bon les ensembles تاع البنات ثاني كيما هكا، شوفوا شابين هادو تاعي تاع خرجات تاع بقاو لي برك هادو ربع حبات برك، شوفوا شحال شابين. و l'âge تاني راه كاين. Les ensembles تاع الاولاد تاني كاينين. Les robes هكا شوفوا بهم بالشابو تاعهم، كاين لي بال bandeau تاعهم كيما هادو، تجيب ال bandeau. حميدو شحال حجابات هذا داير 240 mille، 240 ألف. وكاين des robes حجاب كيما هكا تاني، وكاين موديل تاع حجاب كيما هكا، شوفوا جاي هكا large في ال manche، même تحت جاي évasé، هذا داير 200 mille. Des modèles راهم كاينين، كاين شحال من الموديل هنايا مخلطين. المهم شفت نوريكم، شوفوا هاد les robes تاني تاع الترك تاع 100 mille، تاني بزاف شابين. شوفوا كاين تاني هادو l'importation دايرين 170 الف، شوفوا شحال شابين. Des ensembles هنايا راهم كاينين، راهم متنوعين. سربيت هكا تاع 15 mille راهم كاينين، 15 mille toujours. هادو 35 mille، 35 الف. راه كاين كاع les pointures من 35 حتى ل 40. صاي البنات. هذه شنغله orthopédique راهي كاينه تاني دايرة 25 mille، 25 الف. Les pyjamas لهنايا تاني تاع 85 كيما هكا بزاف شابين. شوفوا كاين تاع 120 mille كيما هادو، كيما هكا يجي هكا بالجيب. كاين شحال من الموديل لهنايا، شوفوا كاين هكا كاين هكا، الموديل متنوعين. كاين لهنا تاني pantacourt، كاين شورت، كاين هذيك la robe 75، كاين هذوك تاع la boîte تاع 95 كيما هكا. شوفوا كاين شحال من motif فيهم، les motifs كاع راهم كاينين. Les ensembles هنايا تاني كاين تاني les pyjamas راني حاطتهم هنايا. Les vestes كيراكو كاين تاع 250، 220، راهم متنوعين. خمارات سرابيت لهنايا، لانجري تاع نسا تاع دراري. شوفوا des jumpsuits شحال شابين في اللبسه، راه فيهم les couleurs وجايين standard. هذا بقى لي هاد الحبة التالية برك، شوفوا شحال شباب، même جاي chargé. شوفوا الظهر تاعه تاني، شوفوا الظهر شحال جاي chargé بزاف شباب. Les capes de plage كيما هكا تاني 65 mille، هامالي راهم كاينين. شوفوا des maillots تاع البنات كيما هكا، les robes كيما هكا تاع 70 mille، شابين تاع عيد ولا خرجه ولا. شوفوا كاين كاع les tailles و les couleurs راهم متنوعين، des motifs متنوعين بزاف شابين، même qualité تاعهم شابه. بالك غدوه ان شاء الله نزيدو ندخلوكم جديد في القش تاع البز les ensembles تاع البنات وتاع الولاد، parce que راهم يسقسوا على العيد. و شفت هنايا c'est bon normalement هذا هو جديد اللي راه كاين. بغيت ندير لكم live غير على الرجال هذه. نخليكم على خير، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، وبارطاجوا لي هذا ال live شيرات. سلام.